الفلوس هما اهم عامل في العلاقات الزوجيه. الا ما كانوش الفلوس قبل ما تزوج من الاخر. راه ديك النهار سمعت واحد l'audit، عرفتش كتعرفوا، كان باتريك بيت ديفيد كان كيدير واحد ال consultation لواحد عشيرو خدام معاه، وبغاو ومراته يتزوجوا، فهمتيني، يتزوجوا ويبنيو عائله. فقال لهم هذاك خونا هي على الرسول عين شنو هما زعما les objectifs ديالكم، حيت الناس ما تفكروش في هادشي ديال شنو هو الهدف ديالك من هاد التزويجه، وشنو ملي كنقول لك الهدف ديالك في الزواج مثلا، واش باغيين تشريو دار، بغيتو تشريو دار وكاين شحال بغيتو ديروا ديال الاولاد، واش مثلا بغيتو تمشيو مرة ولا جوج في vacances في العام، واش باغيين تسافروا، واش ما عرفتش واش باغيين ما عرفت تخرجوا وسط السيمانة، تخرجوا احتفالات، تمشيو عراسات كذا. هادشي ما كيدخلوش بنادم في عين الاعتبار. فجا خونا كيديو كيجي معاه في الهضرة، قال لهم انتم جالسين عايشين في ميريكان في ميامي، هي شنو بغيتو؟ بغينا واحد 5 4 الاولاد. قال لهم مزيان، 5 4 الاولاد، باغيين تقريهم في مدرسه عادية ولا مدرسه privée؟ قالوا لي privée. قال لهم OK هذيك هاني ماشي مشكل، $1500 لكل دري. donc المهم بدا كيدي معاه في الحساب، فهمتي، déjà بدات الفاكتوره كتطلع. قال لهم donc دابا عندكم 5 الدراري، يعني خاصكم تاخذوا دار يعني 5 les chambres هكاك، شي حاجة بحال هكاك، باش انكم تقدروا تدخلوا دوك الدراري وتعيشوا فيها كيما. شحال جاتكم هذيك الدار؟ تكون واحد $1,000,000، $1,000,000 باش تشريو الدار مزيانه، بشحال طلع لكم في الشهر الطريطه ديالها. المهم بداو كيطلعوا في الحساب، بغينا 2 طوموبيلات، بغينا هادي، بغينا نسافروا مرة في العام، عرفتي غاديين وكيطلعوا الفاكتوره. هادشي فهمتي factuel، فهمتيني، حتى انا وليت كنقول لك فهمتي ال plan. وجاو في الاخر المهم داروا واحد الحسابات بينه وبين راجلها باللي خاصهم يدخلوا في العام واحد $500,000 hors taxes في العام الا بغاو يعيشوا ديك الحياة اللي بغاو، فهمتيني. فقال لك هاد ال conversation كتنفع الناس في الاول باش يعرفوا واش داكشي اللي بغاو matché مع داكشي اللي قادرين اصلا يعيشوا فيه، يعني matché مع ال réalité ديالهم. فديك الساعة فاش كتولي عندك الحساب ديالك كتقول واقيلا ما بغيتش 5 الاولاد، باغيين عاد 3، فهمتي، نقصوا شوية الفاكتور حيت هادشي بان لي ما خدامش. donc داكشي ديال لا الفلوس ماشي مهمة، الفلوس هي اهم حاجة كاينه في العلاقة الزوجية من الاخر.